الدنيا فيضان، ما عايزين على طاسه المي مال امك. يلا مو الرجال سيس بالعلاوي، دفضها مو راح تجيب لي الجلطة. خلاص اخذ جلطتي وياي، كل شيء يصير بالطريق. روح يمه، روح انقذ خالك وجيبه، نقذه من المطر يمه. انا اريد اتباهى بيك قدام العشيرة، اريد اتباهى بيك قدام الناس كلها، اريدك جاي ورافع خالك لي فوق. اي مو هو يونس محمود ورافع كاس اسيا، فضها خالك بالعلاوي راح يزنجر. قاري يصفر الحكم. شفتوا؟ اجى الرجال من العلاوي بتاكسي وانتم تنوحون، دي يلا قعدوا. وصل بسرعة. الحمد لله، مو العلاوه قريبه ترى. الحمد لله. الحمد لله والشكر. الحمد لله. اقول لك هذا حسوني الصغير جاب صمون، لحق على خالك ترى بعده بالعلاوي. شلون؟